عندنا ثلاثة قوانين، واحد فيهم تصحح، اسمعوني مليح، ها، واحد في ديسمبر 23 عنده عامين، واحد في اكتوبر 24 عنده عام، وواحد في جانفي 25، معناها اجد واحد فيهم عنده 11 شهر. يجيونا وقتاش؟ ليلة صلاة، يجيونا 29. هيا لازمك تنظر في القانون هذا. القانون راهو مش ورقتين يا شعبنا الكريم، اهو شوفوا، اهو باش تبان هكا، اكثر من 250 صفحة، اكثر من 250 صفحة. لازمني انا اقوى من ChatGPT واقوى من Gemini نقراهم هذوما في نهار. ما ناقشنا، تعرفنا على القانون نهار الاثنين، نهار الثلاثاء لازمني نقرا ال 250 صفحة. ال 250 صفحة فيهم لغات ربي الكل، بما فيهم الصفحة نحب نوريكم لانه ماناش نتكلموا من فراغ. هاي الصفحة 79 فيها كتابه بالعبريه، الصفحة 79 فيها كتابة بالعبرية. أنا لهنا لازمني، معناها صحيح عامل ماستر، نحكي ثلاثة لغات الحمد لله، لازمني نفهم بالعبري أنا ونجي نصادق من أجل مصلحة الوطن ومن أجل هذا الشعب الكريم. واللي الوزارة ولا الحكومة، شوف قداش من حكومة مرقدته عام أقل شيء، فما عام و4 شهور، معناها ولا moyenne كان تحسب ما بين عامين وعام و11 شهر. نجي أنا لازمني نجري لهنا من أجل مصلحة الوطن. جدودنا يقولوا الجمل هز الحمل والقراد ينين، معناها القراد يعيط يقول آه يا يا. نحن اليوم النواب اللي نعيطوا آه يا يا، والحكومة يا خويا وينكم هالعام اللي فات يا خذا، علاش ما جبتوهش؟ واليوم تم التصريح في خلال الواحد، معناها هذا الكل باش تحميو قلتوا رجال الاعمال. ما صحش 4 شهور التالي رجال الاعمال هما مستكرشين وهما مصاصي دماء الشعب. ثبتوا لنا رواحكم يا اخي، ولا ينصر من صبح ولا شنو الحكاية يا اخي؟ في الهنيه وكنتوا حاضرين وزملائكم في الحكومة كانوا حاضرين، قالوا رجال الاعمال هما مصاصي دماء الشعب. ثبتونا، ما فهمناش، خلينا نفهموا شكون مع شكون يا اخي. اكثر من هذا، المبلغ المالي اللي صرحت به سيد وزير التجارة في وسط اللجنة اللي خذيناه مقابل التوقيع وان باش نمشيو في الاتفاقية هذيا، قداش المبلغ هذايا؟ وين باش يتصرف زاده باش ما يمشيش كيف مبالغ اخرى اللي ما نعرفوش الى حد الساعة وين مشاو، وين دخلوا، وين مشاو.